ياسين. ايه وئام وينك؟ يلا يلا عم بتمكيج. قد الساعة؟ لك الساعة 1، موعدنا على 2. يلا عم بتمكيج. ليكون نايمة؟ لك شو نايمة يا زلمة، شبك؟ لا. يلا اليوم عنا تصوير كتير، لا تطولي. ايه ايه يلا okay، يلا عم بتمكيج انا. يلا bye bye. ماشي ماشي bye. يقطع عمرك على عمر التصوير. ياسينو. لك شو صار معك؟ صار الساعة 1:30، شو رجعتي نمتي؟ ايه خلصت مكياج انا وعم بلبس. يلا. يلا بشرفك، يلا انا نص ساعة بكون عندك. ايه يلا okay. لا تطولي. لا لا اعملها، خلص مكياج شعر بس، لا اعمل بس. يلا bye bye. يلا هلا هلا bye. مقصوف العمر. لك خلص خلص بقى. ايه ياسين. وئام انا 5 دقايق بصير تحت بيتك، شو صار معك؟ يلا انا جاهزة، بس لا اشرب فنجان قهوة وبنزل. يعني جاهزة جاهزة؟ ايه ايه خلصت لبس وكل شي. طيب يلا بشرفك، يلا حوصل لعندك انا. okay. ليكي جيبي لي معك كم لبسة تبديل غيارات مشان المشهد. كم من عندي انا؟ يلا يلا هلا بس لحتى اصل بخبرك. اي ماشي يلا بس اشرب فنجان قهوة. يلا bye bye. حياته الواحد لا يلتزم بشغل ولا شيء. ايه ياسين. ايه وئام انا صرت تحت البيت. تحت البيت. يلا لك، يلا ليك عم سكر الباب نازل على الدرج. ايه امانة نزلي لي معك شي كاسة مي، انية مي نشفان ريقي. يلا لك هلا ارجع على البيت، حط لك فيها ثلج واخذ لك اياها. لا لا اذا بدك ترجعي بلاها. لا خلص تكرم عينك. الله يكرمك. يلا. خلص هاك على اساس عم يدفعوا هديك المبالغ يعني. ولي شو انه بلا ذوق، فكر حاله عم يعطيني ليرتين هلا انه اشترانا يعني، اشترى لي هالمنصة كلياتها على كتافي. ياسين. ايه وئام انا صرت تحت، صار لي نص ساعة عم دق لك ما عم تردي، يلا يسترك انا عطشان كمان وعندنا شغل عندنا تصوير، قومي انزلي يلا. قلت لي على الدرج، اي درج؟ يا الله يا ياسين انا كاسة مي، انا رجلي مكسورة هلا اسعفوني على المشفى. شلون كسرت رجلك؟ على الدرج وانا نازلة كنت مستعجلة كثير ومعي 100 غرض وغرض للتصوير، كله للتصوير. انا واقف تحت لا شفت اسعاف ولا شفت شيء، الله يسترك. هلا هلا اجى الاسعاف، انتلت الدنيا كل حالنا نزلت معي اسعاف. لك ما شاء الله يا وئام، ان شاء الله والله ما في تصوير يخرب بيتي. اخ يا رجلي. وئام الو الو. نفصل الموبايل حاج عادت تقلي الكاسة مي سم الهاري. اخ احلى النوم.